في البداية انطلق أول موسم للRLCS سنة 2016، وكانت المنافسة وقتها محصورة على منطقتين، أوروبا وأمريكا الشمالية. وفي السنة اللي بعدها أضافوا أستراليا للمنافسة، وبعدها بسنتين أضافوا أمريكا الجنوبية. وطول هالفترة لم يتم إضافة منطقتنا، وكانت خيبة أمل لجميع محبين اللعبة من مجتمعاتنا العربية. واستمر تجاهل منطقة الشرق الأوسط لين الكثير من الهواة ومحبين اللعبة تم خذلانهم بالكامل. في لحظات كانوا ينتظرون التحفيز البسيط ليصبحوا محترفين، لكن كثير منهم ما عاد رجع للعبة لأنهم انتظروا كثير جدا، لين اختفى تماما بصيص الأمل. لكن بعد 6 سنوات تقريبا من خيبات الأمل المتتالية، وبعدما أصبح مجرد حلم بالنسبة لمجتمعنا أن يتم إضافتنا للمنافسة العالمية، أصبح الحلم واقع في اللحظة اللي تم الإعلان فيها عن إضافة منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بالمنافسة الكبرى. وجب التذكير كان فيه عدد بسيط من اللاعبين العرب اللي ما تخلوا عن اللعبة حتى في أكثر لحظات خيبات أملهم، واستمروا بالتحسن والتطور من قبل سماح المنطقة باللعب في موسم الRLCS، وشاركوا في بطولات محلية وبنوا خبرة وطيدة وقوية، وهم نفسهم اللاعبين اللي كان لهم بداية ونهاية قوية في أول موسم للRLCS في الشرق الأوسط. وأنا أتحدث بالتحديد عن ممثلين في بطولة كأس العالم فالكونز، فيلوتشي وزيرو 1. خلونا ناخذ عنهم القليل من التاريخ ونعرف عنهم أكثر مع بعض. تيم فالكونز هم أول فريق قدروا يتأهلون لبطولة كأس العالم، وهم نفس الفريق اللي حققوا رقم تاريخي وقدروا أنهم يفوزون ب9 من أصل 9 بطولات إقليمية في الشرق الأوسط. طبعا إذا جينا نتكلم عن عناصر فريق فالكونز فهم لهم تاريخ طويل وحافل ومليء بالإنجازات، وكل شيء بدأ لما سينزو انضم مع الثنائي المعروف والشهير أحمد وخالد في 19 سبتمبر 2018 تحت منظمة أوشتك ووريرز. طبعا اللاعب سينزو آنذاك كان أقل لاعب مهاري فيهم، لكن أكثر لاعب حاسم ويمتلك الاستمرارية. ما طولوا كثير وبعدها انتقلوا لمنظمة ساندروك جيمنج كثلاثي مسيطر، وكانوا ساحقين لجميع خصومهم، وقدروا انهم يفوزون ويجيبون المركز الاول في اول بطولتين رسمية من المطور الاساسي للعبة، في بطولة ذا كيك اوف ميدل ايست وبطولة ABL سعودي أرابيان ناشونال. لكن للأسف الزين ما يكمل، سينزو كان يواجه مشاكل في الاتصال والنت، فأعلن يوم 18 يوليو 2021 عن اعتزاله عن احتراف اللعبة. لكن بعد كذا في 4 أغسطس رجع كلاعب احتياط. بعدها بيومين أعلنوا ساندروك جيمنج عن دخول اللاعب ترك 511 كلاعب أساسي بالفريق، ووقتها يعتبر ترك أكثر منافس لأحمد وخالد، وكان أيضا العدو اللدود لهم. بعد انضمام ترك، ساندروك جيمنج صاروا يمتلكون أكثر 3 لاعبين مهاريين في المنطقة بلا أي شك. سينزو إلى الآن ما زال لاعب احتياط معاهم في ساندروك جيمنج، واستمروا ولعبوا في الRLCS وسحقوا جميع خصومهم إلى وأن لعبوا الميجر. لعب سينزو وقتها كلاعب أساسي، لكن وصلوا للمركز الثامن وانتهى مشوارهم في البطولة. في نهاية فصل الشتاء عناصر فريق ساندروك جيمنج انتقلوا لفريق فالكونز، ما عدا سينزو اللي قرر انه يشوف طريقه بنفسه. طبعا نقدم الى وقتنا الحاضر تقريبا الى الماضي القريب، فالكونز مع الثلاثي الاسطوري احمد وخالد وترك قدروا انهم يحققون اهم واعظم انجاز، وجابوا المركز الثاني في الRLCS سبرينج ميجر. خسروا بفارق هدف وحيد في السلسلة الأولى في النهائي الكبير. فيلوتشي إي سبورت في ابريل الثاني من 2022 تويز أعلن انضمام سينزو كلاعب أساسي مع تيم فيلوتشي، سابقا كانوا امتي، عشان يكمل معاهم المنافسة في الفصل الأخير اللي هو فصل الربيع في الRLCS. طبعا امتي لو جينا نتكلم عن تاريخ هذا الفريق فهم كانوا من أفضل 3 فرق في المنطقة حتى من قبل منافسة الRLCS،
وكانوا من الفرق القلة اللي قدروا يفوزون على أقوى فريق في المنطقة فالكونز في عدة مناسبات وبطولات مختلفة. فلوتشي قدروا يكملون المنافسة في آخر فصل وقدروا يكونون الفريق الثاني المرشح، وفعلا تأهلوا للمنافسة العالمية بهذه الطريقة بعد ما تجمعت نقاطهم من الثلاثة فصول كاملة في الRLCS. صراحة الآن نشعر وأنهم من أكثر الفرق المخيفة في النهائيات في بطولة كأس العالم، ومتوقع تأهلهم للنهائيات. 01 Esports في يوم 2 يوليو 2022 الفريق الثالث تأكد اللي راح ينضم مع فالكونز وفيلوتشي اللي هم 01 Esports، سابقا معروفين بفريق The Ultimates و5 Head. 01 Esports حطوا نفسهم بالقمة وأثبتوا منافستهم لما جابوا المركز الثاني في أول بطولة رسمية للعبة اللي هي The Kick-Off Middle East، وكانت بتاريخ 2020 يوليو يوم 11. مبدئيا تكون الفريق بأمس ومحسن وزيزنكس من أجل المتعة فقط، لكن مع زيادة وكثرة البطولات بدأوا يفكرون بالاحتراف بشكل أكثر، وقدروا أنهم يصعدون للمنافسة الأعلى مع تراكم نقاطهم، وخلال أنهم جابوا المركز الثاني في فصل الخريف والمركز الثالث في فصل الشتاء. مع الأسف ما قدروا يؤدون نفس الأداء في الفصل الأخير، لكن هذا الشيء ما سبب لهم أي إشكالية، لأنهم ما زالوا يعتبرون الفريق الثالث في المنطقة بسبب أدائهم الأسطوري في بداية الموسم في الRLCS. وبكل أمانة بعد الأداء اللي شفناه منهم في موسم الجيمرز يعتبر الآن من أكثر الفرق اللي مطلعين ومتأملين نشوف منهم نفس الأداء وزيادة في تصفيات الRLCS. وكذا نكون انتهينا بملخصات بسيطة لتاريخ الفرق المتأهلة لبطولة العالم اللي راح تمثل الشرق الأوسط. خلونا الآن نسمع من نفس اللاعبين والممثلين لهذه المنظمات في الجزء الثاني من هذا المقطع، جزء المقابلات. أول شيء مبروك، والله ألف مبروك التأهل لبطولة العالم الوورلد، طبعا الوايلد كارد. ببدأ معاك في البداية بسؤال كذا عام مرة، حدثني عن شعورك أنكم راح تمثلون الشرق الأوسط وراح تمثلون الوطن وراح تمثلون 01 في هذه البطولة أمام العالم، ويعتبر أول لان دولي. أول شيء في البداية الصدق إن إحنا مرة متحمسين وفخورين إن إحنا راح نمثل الشرق الأوسط بأول سيزون بعد ضمنا للبطولة. والصدق إنه يعني ما نحس إن الشيء هذا مثلا راح يكون عبء علينا، بالعكس راح يكون شيء مصالحنا حنا، لأن يعني الصدق إن أول ما تأهلنا شفنا كلام الناس، شفنا التحفيز، وإلى الآن نشوف كلام الناس والتحفيز، وإنه يمثلون أحسن تمثيل، وإنه لازم تفوزون، وإنه لازم. فنحس إنه مرة متحمسين حنا، وإن شاء الله إنه راح يعني نوفي الناس ودعمهم حقهم بإذن الله. طول الموسم هذا كان فيه استمرارية، وش السر خلف الاستمرارية هذه؟ صدق إن الروستر حقنا حنا يعني احنا في البداية اخويا قبل ما نكون تيم ميتس وروستر روكت ليج، فالوضع دائما بيننا حنا حبي، ولازم طبعا بما ان الوضع حبي يعني نمون على بعض ونتحمل كلام بعض. فكنا دائما يعني صريحين مع بعض انه اذا كان في اغلاط او كان في شيء مثلا مو كويس نسويه، كنا دائما نقول للبعض ونحاول نعدله. فعشان كذا كنا يعني دائما نجيب مراكز كويس. وصح انه يعني اخر سبلت ما كان كويس بالنسبة لفريقنا، بس يعني عادي يعني ضرب جاء يجي لاي فريق حرفيا. فالسر في الاستمرارية حقتنا ان احنا اول شيء اخويا قبل ما نصير تيم ميتس. يا سلام يا سلام. طبعا للتنويه للي ما يدري، فريق الروستر حق 01 مستمرين مع بعض الآن كم 3 سنوات تقريبا 3 سنوات 2.5 شيء زي كذا. قديش استعداداتكم للبطولة من الناحية النفسية ومن الناحية برضو الفعلية كتدريبات واستعدادات، خصوصا ان جاكم التأهل او القبول متأخر، فاكيد ان هذا الشيء كان مأثر عليكم، انه ما جاكم الخبر انكم بتسافرون الا متأخر جدا، بس الحمد لله الان كلكم 100% مسافرين صح؟ صحيح. فكيف استعداداتكم؟ بالنسبة للاستعدادات عفوا
اتوقع الكل شاف مستوانا في بطولة جيمر زيت، وانه كيف قدرنا نفوز على تيمات تعتبر الافضل بالريجن حقها. بالضبط. وهالشيء هذا يعني وضح اشياء كثير، ان احنا كنا مستعدين حتى قبل ما يجينا اصلا يعني الخبر التأهل، ان كنا على كامل استعداد وواثقين ان راح نتأهل. وغير كذا بعد احنا يعني دائما نكون نلعب سكريمات بشكل مستمر، ما نوقف ابدا، لان ما تدري يعني ممكن تطلع لك بطولة في وقت. دائما نستعد ودائما نلعب وما نوقف، والحمد لله جتنا الفرصة هذه وبإذن الله راح نثبت نفسنا. طيب كريسبر، اذكر لي فريقين في رأيك راح تواجهون صعوبة معاهم أو لعبهم مزعج ممكن يكون بالنسبة لكم من الفرق اللي بطولة العالم. بالنسبة لي أنا صراحة أشوف أن فريق فيوريا فريق صراحة صعب أنك يعني تجاري سرعتهم، صعب أنك تتوقع الحركات اللي راح يسوونها، ففريق مرة صعب تلعب ضده. والفريق الثاني طبعا فالكونز، أتمنى ما نقابلهم صراحة. أوه عاد احنا برضو نتمنى ما تقابلونهم، لأن احنا معاكم الاثنين فما ودنا نتشتت ونتمنى الخير لكل الفرق اللي تمثلنا. طيب كريسبر، كيف تشوف مستقبل الشرق الأوسط في روكيت ليج؟ صدق ان الشرق الاوسط في بدايه السيزون في الار سي اس الكل كان متوقع يعني من ضمن الريجن حقنا، يعني الناس اللي في الريجن حقنا والناس اللي برا الريجن كانوا يتوقعون ان الريجن حقنا راح يكون 1 تيم ريجن، وما راح يكون في تيمات كثير راح تنافس، مو بس يعني الفريق الوحيد اللي هو فالكون، لا الافريقيا الثانيه كلها بعد، يعني من ايو من ان اي. بس يعني مع تقدم الايام، مع تقدم الريجنات، مع تقدم الميجرات، بدينا نشوف يعني الافريقيا تطلع من لا شيء صراحه. يعني زي اف 16 فريق يعني ما حد كان يتوقع انه بيجي يوم من الايام راح يقابل فيز ويفوز عليه، راح يقابل سمبر ويفوز عليه، راح يلعب يعني مستويات زي كذا. فصدق ان انا اتوقع ان المستقبل للمدريس راح يكون مستقبل جدا مبهر، وراح يكون انا اتوقع ان المدريس صدق انه راح يكون من افضل الريجنات اذا ما كان افضلها في المستقبل. يا سلام. السؤال الأخير وختام المقابلة معك يا كريسبر، هي كلمة أباك توجهها لكل الداعمين لكم، وخليك متأكد أن في كثيرين مرة يحبونكم ويدعمونكم، وأنا واحد منهم، ونتمنى لكم كل الخير ومتحمسين نشوفكم في البطولة وجدا متفاعلين فيكم. صراحة أنه ما في كلمة راح توفي الناس اللي يقولون كلام حلو لنا، اللي يحفزونا، اللي يدعمونا دائما، اللي حتى حضروا يشجعونا في اللان، ما في ولا كلمة راح توفي حقهم صراحة. بس اللي حاب أقول إن شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وبإذن الله إنه راح نقدم كل اللي نقدر عليه وأقصى ما عندنا عشان نفرحكم. بس إيش معناه بالنسبة لك أنك تأهلت لبطولة العالم والورلد تشامبيونشيب؟ بالعكس شعور والله كويس إنه نتأهل، يعني إن أنا عن نفسي هدفي حاليا إن نبي الميجر يكون فريقين نروح المدريس، نبي نثبت للناس إن مدريس، إن حرفيا أغلب الناس حاليا إن مدريس بالنسبة لهم فريق واحد بس الكويس، فنبي نروح الورد إن شاء الله ونحاول نقدم مستوى إحنا وزيرو 1. فالكون طبعا ما يحتاج يعني خلهم على جنب ذولي نبي نقدم مستوى يعني، وإن شاء الله إن يعني نرفع الراس ونحاول نغير رأيهم إنه في أفضل من فريق كويس وداخلين بقوة يعني السنة هذه إن شاء الله وحنجي لين. كيف الآن استعدادات سينزو وامبريسيف وسمو لبطولة العالم مع تويست؟ طبعا ايش السكريمات مثلا اللي لعبتوها الى الان؟ هل مثلا في ساعات لعب معينة؟ استعداداتكم بشكل عام تكلم لي عنها. والله شوف الصراحة يعني بكون صريح معك، يعني استعداداتنا الصفر تقدر تقول، لأن خلاص تقريبا استسلمنا الموضوع الفيزا يعني زي كذا، لأن كل ما نبي نحصل موعد في السفارة يرفضون، نقدم في الرياض يرفضون، نقدم في جدة يرفضون، فخلاص عرفنا الريد إنه خلاص ما في وقت. لكن جاء أمس حصلنا موعد وعطانا أمل يعني عرفت، لكن قبله كنا نلعب سكريم يعني مرة في الأسبوع، مرتين في الأسبوع يعني، أو العكس يعني مرة كل أسبوعين، فحتى ساعاتنا فرديا مرة قليلة نازلة يعني. لكن إن شاء الله عندنا أسبوع حاليا نحاول نرفع فيها لعبنا الفردي، ونحاول نرفع يعني الفردي يعني بشكل عام وكثير يعني حسن تناغمنا ونرجع لعبة يعني قبل لا يكون توليت يعني. مين أكثر فريقين تحس إن أسلوب لعبه مزعج وممكن تواجهون صعوبة معهم؟ أكيد بي دي اس ومويس. كلهم من أوروبا. يب. في أفريقيا أمريكا الشمالية تحس إنهم ممكن يعني حتى مع أنكم شيء غريب، قارة غريبة عليكم، ما قد لعبتوا معهم في السيرفرات؟
اي هو عادي. انا عن نفسي بالنسبه لي لعب الاني يختلف كليا عن ايو. يعني اني يحبون يلعبون باسف، يحبون يلعبون سلو يعني زي كذا، ذكاء اكثر من انه يكون هامجي بزياده. يو يعني كيف اقول لك، يو افضل شيء عندهم انهم يكونون يعني واحد ورا واحد، اللعب طريقهم يختلف عن اني، يعني يحبون يحشرون زي كذا. فهذا بالنسبه لي اشوف اكثر بلاي ستايل يفضل حاليا انك تكون مثل ايو. فعن نفسي عادي، مثل ما احنا ما قد شفنا لعب اني ما قد شافوا لعبنا ولا قد لعبوا ضدنا يعني مع تيمي حاليا فيلوتي. فحيكون يعني تقدر تقول اول مواجهه بينه وبين اني، فما راح يدرون عني شيء. بالنسبه لي افضل اني العب ضد اني اكثر من يو، لان لعبهم تقريبا واضح ولعبهم من سلو، واقدر اسوي كاونتر لهم يعني ان شاء الله. مين افضل 5 لاعبين بالنسبه لك حاليا في الفتره دي؟ حاليا بالنسبه لي للامانه اول لاعب، دون مو عشان اللي كنت معه في التيم ولا شيء، شهاده تنقال لاعب بيرفكت في كل شيء، اللي هو ترك. هذا اول لاعب بالنسبه لي، افضل لاعب في العالم حاليا، ما اتكلم عربيا ولا شيء. هذا اول لاعب. ثاني لاعب ماكيمون، ثالث لاعب كاريجي، ولاعب رابع جينابس، وخامس لاعب جاستن. بسألك الآن عن المستقبل سينزو، وش رايك في مستقبل الشرق الأوسط بشكل عام، مستقبل روكيت ليج في الشرق الأوسط؟ لا والله متحمس انا بالذات الميدل ايست، لان لعبنا كعرب حاليا يعني نادر ما تحصل لاعب يحاول يكون سلو وذكي او يهدي. كلنا تقدر تقول نلعب اجريسيف وسرعه وغضب على ما يقولون زي كذا. فذا البلاي ستايل نفسه صعب مره انك تكنتره يعني، عرفت، في الثريز. فبالنسبه لي يعني اشوف العرب عطهم سنه سنتين تقريبا وحتشوفهم ينافسون يمكن حتى اكثر من ايو، لان الكل عارف ارسيس ما جاتنا لهالسنه، وتركيز العرب كان على توز وونز، ما كانوا يركزون على الثريز مثل الريجنالات الثانيه. فطبيعي لما يلعبون انترناشونال ضد افريقيا اجنبيه ما تلقاهم يبدعون ويقدمون مستوى، لان ما هم مركز على الطور مثل ما كانوا مركزين عليه الاجانب، لان كان عندهم ارسيس. فانا بالنسبه لي لعب العرب حاليا ما عندهم خبره، طبيعي ذا الشيء يعني. ممكن لو راحوا انترناشونال لان زي كذا ممكن يخسرون اول وثاني وثالث مره، بس بعدين خلاص ممكن حينافس افضل من ايو وني. حتى انا اتوقع المدريس بيكون ثاني افضل ريجن اذا مو اول مستقبلا يعني. ابغى منك كلمه توجهها لكل اللي يحبونك ويحبون فيلوتشي ويحبون يشوفونكم يعني في البطوله هذه، وش بتقول لهم يا سينزو؟ والله شوف انا شخص ما يعني ماني محترف في الكلمات وزي كذا، لكن بس ابي اقول لهم يعطيكم العافيه والله، ولا تحسبون مثلا ما نشوف الكلمات او مثلا دعمكم وكلامكم في تويتر، لا بالعكس نشوفه زي كذا يعني نتحفز منه، عرفت. اللي اقدر اقوله يعطيكم العافيه يعني ما ودي اقول لكم شيء ثاني بس ما اعتقد فيه، او لو اشكركم من بكره ما اعتقد حوفي ذا الشيء، لكن ان شاء الله نوفي بحقكم ان شاء الله في امريكا ونرفع راسكم باذن الله. هذا كله وتقول ما اعرف اختار كلمات يا رجل، والله احرجتهم على دعم. الله يعطيك العافيه صراحه. اول سؤال بسالك اياه، اذكر لي السر خلف الاستمراريه طوال الموسم وانكم تجيبون 9 من 9. حكيني عن ذا الشيء. والله شوف نواف، انا يعني انت صح انه يعني ما كنت مع الشباب من صح بداية. انا عشان كذا بقول لك انا كنت مع الشباب في السبرينج سبليت فقط، ولكن بقول لك على تجربتي انا خلال تقريبا الشهرين وثلاث شهور اللي كانت في السبرينج سبليت، بكل امانه اللي شفته من الشباب الثلاثه، اول شيء الجديه، الروح الوحده، يعني الكيمستري والتناغم اللي بين الشباب الثلاثه صراحه يعني ما شفته في أي فريق ثاني، ولا أتوقع أني أشوفه لا في فريق سعودي ولا في فريق يعني أجنبي. علاقة اللاعبين الثلاثة علاقة جدا جدا مترابطة وقوية، وهي أحد أهم العوامل في يعني أداء الفريق. يعني دائما إذا كان لاعبين كلهم على روح واحدة بتشوف الأداء جدا ممتاز. وأنا أشوف يعني الأداء 9 بطولات في الريجنالز وأداء في الميجر أحد أهم الأسباب اللي هو الجدية وروح الوحدة للاعبين كلهم. طيب يا عزام، ما بين التدريب والإدارة أبغى منك تسولف لنا شوي عن دورك ووظيفتك في منظمة فالكونز. ممكن كمدرب فقط في وقت بطولات اللان، يعني كمدرب مثلا منتلي ولا مدرب نفسي فقط أكثر من، أو ممكن أعطي ملاحظات بعض الملاحظات، لكن الشباب فيهم الخير والبركة. لكن أنا أفضل أني يعني أكون إداري أكثر من أني مدرب. أنا مسؤول عن أجواء الفريق العامة،
لازم انك تحرص انت كاداري فريق انه ما في اي مشاكل، ما في اي توتر، انت حلقة الوصل بين اللاعبين وبين اي ادارة او المؤسسة. وبالنسبة للبطولات اللان، يعني انا اشوف المهمة تكون صراحة اكبر. انت عندك مسؤولية، انت مسؤول عن 3 لاعبين اساسيين ولاعب احتياطي، مسؤول عنهم في كل شيء. انت زي على قولتهم ابو العائلة ومسافر مع عياله. يعني هذه تمام. تقريبا ابرز الادوار اللي في بالي الان. ممتاز ممتاز. طيب عزام، حدثني عن معنى التأهل بالنسبة لكم، بالنسبة لفالكون. ما اخفيك انه كان هدف رئيسي انه نتأهل للوورد، يعني اللي هو الوورد شامبيونشيب، ما اقصد الوايلد كارد. كان هدف رئيسي لنا في ميجر لندن والحمد لله حققناه. ويعني بالنسبة للشعور، ما اتوقع هذا الالتيميت جول، يعني الهدف الاسمى ان اي محترف في روكت ليج انه يمثل مؤسسته، يمثل وطنه في بطولة العالم، البطولة الأكبر في روكت ليج. أبغاك تذكر لي فريقين، أول فريقين يجون في بالك الآن لما أسألك السؤال هذا تحس أنت يا عزام راح تواجهون صعوبة أمامهم. والله شوف، يعني ما أحب صراحة الإجابات الدبلوماسية كثير، بس صدقا يعني إيه؟ شوف الأسماء كلها اللي تأهلت للجروب ستيج، 8 فرق، وحتى اللي في الوايلد كارد كلها فرق جدا صعبة. أنا أحس فرق NA بواجه معها صعوبة أكثر، لأنها في أرضها وبين جمهورها. ولنا على سبيل المثال في لوس أنجلوس شفنا كيف G2 أبدع، وشفنا في لندن كيف مويست أبدع. فأنا مؤمن أنه مو بس في كرة القدم الأرض والجمهور يفرق، برضو في روكت ليج الأرض والجمهور يفرق. طيب عزام، سؤالي في الختام معك في المقابلة ذي اللطيفة إن شاء الله وخفيفة عليك. لاحظنا في آخر بطولتين لكم إنه فالكونز يتقدمون بالسلسلة ويكون لهم أفضلية، ويكون الحماس معاهم بشكل كبير، المومنتوم، إذا نتكلم عن الاندفاعية، تكون كل هالأمور بصالح فالكونز. لكن فجأة كل شيء يتغير. هذا الشيء صار في آخر بطولة جيمرز 8، وصار برضو قبلها في الميجر في لندن. فأبغى أعرف بالنسبة لك أنت وش الأسباب بنظرك، وكيف الاستعدادات إن مثل هالسيناريو هذا ما يتكرر إن شاء الله بالورلد. طيب ما أخفيك أن هذا حاليا يعني أكثر شيء إحنا نشتغل عليه، وإحنا ممتاز. عارفينه ومستوعبينه. كفو. صحيح أنه حدث ممكن 4 مرات وفي 4 مباريات مهمة، 3 منها في الأخير فزنا، يعني وصلت الجيم 7 وفزنا فيها، وفي الأخير في بطولة جيمر 8 أو جيمرز 8 خسرنا فيها من فيوريا. احنا مستوعبين الموضوع هذا، و يعني أهم شيء عندنا وأولوية أنه ما يتكرر بإذن الله المستقبل. وحتى لو لا سمح الله تكرر، عندنا الخبرة أنه جيم 7 حتى لو رجع الفريق 3 أقيام ورا بعض، عندنا المنتاليتي وعندنا التجربة أن احنا ناخذ جيم 7، وبنحاول قد ما نقدر بإذن الله نحن نتفادى مثل هالسيناريوهات في المستقبل. ما شاء الله عليكم، صراحة متحمسين مرة معكم وقلوبنا معكم يا عزام، والله يوفقكم ويعطيك العافية صراحة على أنك وافقت تطلع معي في هذه المقابلة، وسامحنا إذا طولنا عليك. لا بالعكس، الله يعافيك، أنا لي الشرف أكون معك نواف، وننتظر إن شاء الله دعمك ودعم كل أكيد المتابعين روكت ليج لنا في البطولة. إن شاء الله يكون مثل المتابعة ومثل الدعم اللي في لندن وأكثر بإذن الله. أكيد أكيد، قلوبنا معكم وإحنا واقفين معكم إن شاء الله وبالتوفيق، ومع الممثلين العربيين كلهم سواء أنتوا ولا فيلوتشي ولا 01، كلنا نتمنى لكم كل الخير، والله يوفقكم يا عزام صراحة. أنتوا فخر لنا يعني من قبل ومن بعد، ومشرفيننا يعني في كل المحافل والبطولات، وشكرا لك مرة أخرى. أي كلمة ودك أنك توجهها لمتابعينكم مشجعينكم جمهوركم؟ الله يعافيك نواف، شكرا لك ولكل متابعين فالكونز. استمروا بالدعم وبإذن الله بتشوفون الشيء اللي يسوقكم. إن شاء الله، يعطيك العافية. الله يعافيك.
نحن الآن في بداية نهاية هذا الموسم مع بطولة كأس العالم، وهنا يأتي نتاج كل متاعب ومشقات ومجهودات لاعبين المبذولة لساعات وأيام وأشهر طويلة طوال هذا الموسم، ومن قبل الموسم حتى لسنوات وهم ينتظرون السماح لمنطقتنا بالمشاركة. والآن ها هم هنا لتحقيق الهدف الأسمى، وأيضا ليثبتون لأنفسهم ولبقية العالم أنهم يستحقون هذه الفرصة. وتعتبر هالبطولة العالمية هي الأطول مقارنة بجميع البطولات اللي سبقتها، لأننا نتحدث عن بطولة راح تدوم 10 أيام ابتداء من 4 أغسطس في دور التصفيات أو الوايلد كارد. وفي هذا الدور يتواجد 2 من ممثلين واللي هم فيلوتشي وزيرو ون. أما بالنسبة للفالكونز فهم متأهلين مباشرة لدور المجموعات اللي راح يكون يوم 9 أغسطس، والنهائيات الكبرى راح تنطلق وتنتهي يوم 14 أغسطس. واللي يميز هالبطولة عن بقية البطولات السابقة إن جميع المباريات راح تكون بنظام الأفضل من 7 أو best of 7، يعني راح نشوف ونستمتع بصريا ب60 سلسلة best of 7، وهذه ما سبق إن حصلت في بطولة واحدة في تاريخ الRLCS. والصدق إنه يعني تعتبر جزء كبير من حياتي. صراحة شعور جميل إنك تمثل ريجن مينا من أصعب الريجنات، مبسوط بالشيء. الصراحة شعور جدا رائع، دائما الريجن حقنا يحفزنا ويدعمنا، ودائما نطمح إن نجيب أحسن مركز وأحسن أداء للريجن كامل، بس لنا إحنا كأفراد. بصراحة هدفنا في كأس العالم تحقيق المركز الأول. فالكونز، فيلوتشي، زيرو ون، جميعهم مروا بكل ما سبق من أجل هذه اللحظة، لأنهم شباب طموحين وكلهم هدفهم مشترك، وهو أنهم يفوزون بلقب أبطال العالم في روكيت ليج. Middle Eastern Rocket League has arrived to the RLCS Worlds Finals.